أناشدك يا أختي سمية بملابس للعيد أو بكسوة أو بأحذية وأهم شيء طحين. بالوحدة بدنا عيدية. سمية كسوة للعيد وعيدية. نناشدك يا أختي سمية بكسوة للعيد أو بطحين أو بأحذية أو بمصروف مالي. كل اللحمة ب300. بدنا كسوة للعيد. هي اللي تشبع. بدنا أواني. بسم الله الرحمن الرحيم. نناشدك يا أختي سمية بكسوة للعيد أو بمصروف مالي أو بأضحية أو بأحذية أهم شيء الملابس. تعالي. نناشدك يا أختي سمية بملابس للعيد أو بكسوة أو بأحذية وأهم شيء طحين. بالوحدة بدنا عيدية. السلام عليكم أختي سمية، يعطيكم العافية. شكرا لدعمكم لأهل غزة. مشكورين الله يبارك فيكم ويشرف الله حسناتكم. بما إنه إحنا يعني مقبلين على عيد، لو أنتم بتراعوا ظرف يعني الأطفال، يعني العيد بهجة وفرحة للأطفال. لو كسوة ملابس للأطفال بنحتاج يعني الأيام هاي والله جدا للطحين. يعني حاليا إحنا فيش طحين أبدا عندنا. طحين وكسوة للأطفال يعني بارك الله فيكم. اجل خير يا ابني، اجل خير والله، اجل خير، ولكن خير. الف مبارك يا جماعه، اجل خبز، الف مبارك. سمع كورونا. يا سلام، خذ روح خذ لقمه. رسل عليك بابا كل لقمه. خذ واحد خذ لقمه، خذ ب $200. هيا خالو هاي بنك اهداف اليوم. هيو الناس جايه تخبز السجنة راحت يا ويلي. هيو الناس جايه تخبز. كم واحد هان كان موجود؟ 15 واحد في المنطقة هذه غير في الشارع. فيش امان. كلهم مدنيين يا عم، جايين يخبزوا يا عم، يجيبوا لقمة عيشهم. اطفال هانا كانوا. والله بيحمل البشر. هو فوق لسه ما انخبزش ولا تنيل. صاروخين ها؟ تقوير حسبي الله ونعم الوكيل. يا ولد. ألم يعد في قلوبكم الرحمة والإسلام والغيرة؟ تسمعون أطفال غزة يموتون وهم يصرخون ويستنجدون بالعرب المسلمين. أفأين أنتم؟ ألا فليقبحكم الله. أتشترون الدنيا وتبيعون الآخرة؟ إن لم تكونوا أهلا للقتال فدعوها لأهلها وافتحوا الحدود. أو تظنون أنكم مخلدون في هذه الدنيا؟ إنها فانية فلا يوجد فيها مستقبل. هي موتة واحدة، إما حياة تسر صديق وإلا فموت يغيظ العيال.